اليوم راح نشرح فقط هذا السؤال وراح نحل أسئلة حضورية. What happens if the upper front teeth fall out؟ شنو يصير لما الأسنان الأمامية تنفقد؟ شنو يصير لما الأسنان الأمامية تنفقد؟ If they are missing, have fallen out, consonants say they are changed to say they. إذا فقدت الأسنان الأمامية راح يتغير الكونسونانت ساوند، الأصوات الصحيحة اللي هي say و they راح يتغيرن إلى ثي وذي. يمكن يحطولكم بالعكس، يمكن يحطولكم هنا ثي وذي وتقولكم changed to say they. فانتبهوا، يمكن أن تجي فراغات، يمكن يبدلونكم أماكن الأصوات ويجيبوا لكم صح وخطأ. هسه what happens if the upper front teeth fall out؟ شنو يصير لما الأسنان الأمامية تنفقد؟ They are missing, have fallen out. Consonants say with they, consonants say they are changed to the they and they. فركز هنا. That happens. هذا ليش يصير؟ That happens because the sounds say they are produced by making a narrow passage between the tongue and the alveoli. لأنه صوت السي والزي ينطق أو ينتج هذا الصوت من خلال making a neural passage، من خلال making a neural passage، عمل ممر ضيق between the tongue and the alveoli، اللسان والجزء اللي خلف الأسنان مباشرة اللي سميناه the alveoli. making a neural passage لأن السي والزي. شلون أقدر أنطق هذه الأصوات السي والزي؟ أسوي ممر ضيق بين اللسان والفارج والمنطقة اللي خلف الأسنان مباشرة. جربوا تلفظون السي والزي شنو راح تكون اللسان وتقريبا بين الفارج، المنطقة اللي خلف الأسنان. When doing so, the upper front teeth turn from the barrier or while which prevents the tongue from moving too much forward. لما تكون الأسنان الأمامية موجودة راح تكون تصير كحاجز أو كجدار يمنع اللسان من إنه يتقدم إلى الأمام، أو نقول نفس ما نقول إحنا يطلع زايد. فراح يكون أسنان تمنع اللسان من إنه يتقدم زايد، يتقدم إلى الأمام. But when the upper front teeth fall out، لكن لما تسقط الأسنان الأمامية أو تنفقد الأسنان الأمامية شنو راح يصير؟ The tongue is no longer prevent from moving forward or and moving until it reaches place that stop it. إذا فقدت الأسنان الأمامية ماكو شي راح يوقف اللسان بأنه يتقدم إلى الأمام أو يطلع زايد. That place is the gum where the teeth used to be. هذا المكان اللي لما الأسنان يسقط الأسنان الأمامية شو نسمي هذا؟ اللثة. لما تطيح الأسنان الأمامية شو نسمي مكانها باللثة. And because that place we produce the sound the. ولأنه هذا المكان هو مكان نطق الأصوات the والذ. Therefore, instead of say the, one produce the sounds the. المهم من هذا كله إنه الأصوات consonant sound السا والزي تتغير إلى ذا وذا. ليش؟ لأن بنطق الأصوات the sounds we are produced by making a neural passage between the tongue and the alveoli. بس هذا الشيء مهم. وهنا ليش إنه شنو يصير when the upper front teeth fall out؟ ما بيها أي شيء، ما أعتقد إنه تجي شرح، بس تجي فراغات أو true false. يمكن هنا يغيرون مكان الأصوات ويسوون true false أو فراغات. وبعدين راح تاخذون الأصوات الصحيحة وشون طريقة لفظهم وأماكن النطق، راح تعرفون بالضبط ليش يتغير هذا الصوت السا والزي إلى ثا وذي. هسه راح نحل الأسئلة. أول سؤال فرعين.
فرع الألف إنه فراغات. The vocal cords are two bands of elastic tissue located in the larynx. قلت لكم ركزوا على التعريف، هن شريطين من الأنسجة elastic tissue، الأنسجة المرنة، located in وين تقع بالحنجرة. فركزوا على تعريف الفراغات. Voiced sounds are produced by having vibration in the vocal cords. الvoice sound شنو يصير؟ لازم عندنا اهتزاز بالأحبال الصوتية. الvoice sound. The palate is divided into three areas: the alveolar and the hard palate and the soft palate. يقول إنه سقف الفم يتقسم إلى ثلاث مناطق. قلنا the alveolar, the hard palate and the soft palate. When the upper front teeth are missing، لما ينفقدن الأسنان الأمامية، the production of sounds s and z are affected and produced as th and the. الأصوات الس وز يتأثرن ويتغيرن إلى لفظ الث والذ. فركزوا على سقوط الأسنان الأمامية، راح نفس ما قلت لكم الأصوات الس والز راح يتغيرن إلى ث وذ. فرح B indicate whether the following statements are true or false, then correct the false ones. صح وخطأ وصححوا الخطأ. The soft palate moves sideways and the vocal cords move up and down. هنا خطأ، لأنه قلنا إحنا the soft palate تتحرك up and down. soft palate تتحرك up and down. The vocal cords تتحرك sideways، تتحرك بشكل جانبي. النقطة الثانية ما أخذناها، والنقطة الثالثة ما أخذناها. The tongue is divided into three parts. أول خطأ بهذه الجملة إنه the tongue يتقسم إلى 4 parts: the tip, the point and the front and the back. هاي صح، هذا الشيء صحيح. يعني هنا هذه الجملة خطأ، لأن حاطنا alveolar ridge، خطأ. الصح اللي هذا tip، the blood، the front و the back. مضيتكم التقسيمات وقلت لكم ركزوا عليهن. The tongue is the least important organ of speech because it used to produce few sound. خطأ، لأنه the tongue the most important organ of speech، هو أهم عضو من أعضاء النطق. ليش؟ لأنه because it used to produce more sounds. وقلت لكم ركزوا همين عليه. 3 English sounds are producing by the soft palate. هاي بعد ما ماخذينها. السؤال الثاني compare between the following with diagram and examples. تسوون مقارنة بين soft palate لما when breathing and when speaking، لما نتنفس ولما نتكلم شنو يصير. قلنا soft palate لازم تكون بحالة راحة وتكون للأسفل حتى الهواء يقدر يتحرك يروح للنيزل كافيتي. when speaking أكو أصوات ترتفع بيهم وأكو أصوات ترتفع. بكل الأصوات ترتفع the soft palate، بس أكو 3 أصوات ما ترتفع بيهم soft palate، اللي هي الما والنا والإنج. هيك تسوون مقارنة. عندكم فرعين ال 1 و 2، يا اما تقارن بين soft palate when breathing and when speaking، يا اما the vocal cords when breathing and when speaking. the vocal cords قلنا هم لازم تصير بحالة راحة والجلوتال مفتوحة حتى الهواء يقدر يتحرك move out and in، يخرج ويدخل منها. when speaking أكو
حالات بيها تكون الأصوات voiced وأكو voiceless، فهاي ناخذها بعد بالتفصيل لما نتكلم عن ال consonant sound. أنا تعرفون يا أصوات اللي هي voiceless ويا أصوات اللي هي voice sound بالنسبة للتكلم، لأنه إذا أريد نقارن على الvocal cords when speaking لازم نذكر إنه when speaking مرة إنه أكو vibration ومرة no vibration، ويمتى أكو vibration نذكر الأصوات، ويمتى ما أكو no vibration هم نذكر الأصوات اللي ما بيها اهتزاز. فإن شاء الله إذا كملنا راح أقولكم بالتفصيل شلون راح نحل هذا السؤال. نحل هاي الأسئلة. السؤال الأول يخص أصوات الأصوات العلة بعد ما ماخذينها. السؤال الثاني الفراغ الأول بعد ما ماخذينه. السؤال النقطة الثانية the glottis is the gap between the vocal cords. the glottis the glottis اللي هي الفتحة اللي تكون بين الفوكال كارد، بين الأحبال الصوتية. قلت لكم ركزوا يا أما أن تجي فراغ أو أن تجي تعريف، بتعريفها موجود the glottis. When breathing the vocal cords are in rest and the soft palate is when breathing هنا يردون حركة. when breathing the vocal cords are تكون open and rest and the soft palate is down. The soft palate is down when breathing. When missing the upper front teeth, when missing the upper front teeth, effect of production of sound s and z راح تأثر على إنتاج أصوات الس والز. لما تسقط الأسنان الأمامية راح تأثر على إنتاج الأصوات الس and z. The soft palate moves. The soft palate شلون تكون حركتها up and down, and the vocal cords move sideways. قلنا soft palate تتحرك للأعلى والأسفل up and down. vocal cord move sideways بجوانب. The تكون فراغ is the most important organ of speech because it's used to produce sound. فراغ وساوند. ده منو قلنا إنه أكثر عضو من أعضاء النطق؟ هو the tongue. أهم عضو بأعضاء النطق هو the tongue because it's used to produce more sounds. عندنا only فراغ sounds are producing by lower the فراغ. قلت لكم ركزوا عليها. only three consonant sound اللي هي الما النا والإن sound producing by lowering the soft palate. أكو 3 أصوات صحيحة اللي هي النا والما والإن هاي تنطق by lower the soft palate لما تكون الsoft palate منخفضة، ويسمونها هاي الأصوات أصوات nasal. consonant sound nasal. هاي بعدين ناخذها nasal اللي هي الما ونا والإن. There are فراغ shape of when producing there are different shape of the lips. differently shape of the lips راح يتغير شكل الشفتين the lips when producing vowel sound لما ننتج الأصوات العلة. there are differently shaped راح يتغير شكل متغير للشفتين when producing vowel sound لما ننطق الأصوات العلة. السؤال الثالث النقطة الأولى ما ماخذينها. نقطة ثانية part of the palate أجزاء البالت اللي هي the alveolar the hard palate and the soft palate. front short vowels ما ماخذينها بعدنا. function of the vocal cord وظيفة الأحبال الصوتية. أعتقد أنه هي إنتاج الأصوات by making vibration or no vibration. يعني أنه تكون نطق الأصوات أكو اهتزاز
بالأحبال الصوتية أو ماكو اهتزاز بالأحبال الصوتية. voiced and voiceless sound. أعتقد هذا وظيفة الفوكال كاردز. أريد أنوه على شغلة ما ذكرتها بالفيديوهات، إنه when reading and when speaking بالفوكال كاردز أو الصوت بالت ركزوا عليهن. احتمال تجي مقارنة، لأن شفت مثل ما شفتوا الأسئلة بها مقارنة، فركزوا بمقارناتهن. تمام.